هذا هو الجهاز التكنو بوفا 7 الترا. دائما شركة تكنو تخلي بسلسلة البوفا مميزات تختلف عن باقي الأجهزة، ودائما هذا الجهاز يدعم الألعاب. مو بس هاي، لا، هواي اشياء انضافت بهاي السنة. التكنو بوفا 7 الترا راح يكون عندك يدعم الشحن ال wireless وبقدرة 30 واط. المعالج راح يكون عندك من شركة ميدياتيك 8350 ultimate. راح يكون عندك هذا الجهاز يختلف عن باقي الأجهزة بالذكاء الاصطناعي. بالأجهزة السابقة ما كانت مدعومة بالذكاء الاصطناعي، لكن هاي السنة خلوا بالذكاء الاصطناعي. البطارية راح تكون عندك 6000 ملي امبير وبقدرة شحن 70 واط، ومثل ما ذكرت شحن ال wireless راح يكون عندك 30 واط، سماعتين صوت ستيريو، وراح يكون عندك الجهاز يدعم الدولبي اتموس وغيرها من المواصفات. كل هاي المواصفات اللي ذكرتها راح نعطيكم اياها بتفاصيل كاملة على قناتنا على اليوتيوب. خلوكم بانتظارنا، مع الف سلامه.